السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا صلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات كي تشوفوا هكذايا تقولوا راه الليل، بصح هي خياتي راهي عاد 6 تاع العشية. والله غير اليوم واحد التغب وواحد الحمان وواحد السخانه، لا اله الا الله محمد رسول الله. درك نشوفوا، ديروا طله معايا من الطاقة وشوفوا الحالة كيف راهي دايرة. خياتي راني قريب ننغم انايا كيما اليوم مسكين هذو المرضى تاع l'asthme تاع اليوم مسكين يلقاوها، والله غير يلقاوها. شوفوا الحال كيف راه داير خياتي، زعما والله غير بزاف. انا ما عنديش l'asthme راني مغمومه اليوم، و l'humidité بزاف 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 هنا في وهران، والله غير الله المستعان. و ça y est l'essentiel خياتي، كي راكم دايرين مع الصحة. بزاف اخوات قالوا لي les vidéos تاعك راهم يجوا ناقصين، بالك من التليفون بالك راه باغي يخسر لي. l'essentiel البنات صلوا وسلموا على سيدنا محمد رسول الله، ونروحوا نبداو في الفيديو تاعنا. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا خياتي صلوا على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم بغيت نتحاكى مع خياتي هكذايا ونحكي لكم القصة تاع الاخت هذه اللي راهي تعاني في صمت، يعني راهي مليئة بالعقد النفسية مسكينه. والله غير راني شوفي بيت البارح تحكي لي بعد الفيديو اللي درت لكم هذاك تاع غير بالقرعة تاع الماء، يعني ترجعي راجلك خاتم في صبعك. بزاف بزاف عجبهم يعني، وكاين اللي اخوات كي نقولوا عجبهم الفيديو وضحكوا معايا، وكاين بعض الاخوات قالوا لي حنان الافكار وين راك تجيبيهم؟ خياتي الافكار نجيبهم غير من راسي بدون تحضير، يعني هكا نحط التليفون ونقعد نهضر. بصح الفيديو تاع اليوم خياتي والله بزاف بزاف مؤثر، ولازم كامل ندو منه العبرة، من يعني ما نستمعوش للفيديو هكذايا ونخلو الفيديو يروح هكا قبل ما ندو منه العبرة. كاين واحد الاخت خياتي اتصلت بيا البارح، قالت لي حنان راني باغي نحكي لك قصتي parce que انا ما عنديش لمن نحكي. قالت لي pourtant انا بنت العائلة الكبيرة بصح ما عنديش لما نهضر وما عنديش نحكي. قالت لي بعد ما تسمعي حكايتي، قالت لي تعرفيني علاش انا بنت العائلة الكبيرة وما عنديش لمن نحكي. قالت لي خياتي انا كنت في عائلة، قالت لي متكونه من الاب والام عادي. قالت لي عندي بويا، عندي يما، عندي 4 خاوتي شاشره، وعندي 6 بنات، هما 6 بنات و4 شاشره. قالت لي انا يما في البداية جبت غير البنات البنات البنات، حتى كي جات في الرابعة وقيله ولا في الخامسة باش جابت الشير من موراها. قالت لي ومن بعد عاود ثاني جابت بنات زوج وقيله، قالت لي ومن بعد كملتها شاشره. l'essentiel قالت لي المجموع تاعنا حنايا 6 بنات و4 شاشره. قالت لي البنات هما الكبارات وجايين عليهم الشاشره. قالت لي انايا في حياتنا اليومية، قالت لي حنايا شغل ماناش في la ville، قالت لي presque قولي في العروبية، قالت لي ما نقدرش نقول لك في دشره و même temps ماشي في المدينة، قالت لي شوية isolée على المدينة. قالت لي عندنا حاشاكم الغنم، عندنا الدجاج، عندنا البقر، عندنا كل شيء. قالت لي وعندنا هكا قدام بابنا هكايا، قالت لي كما قالت هي ساحة صغيرة هذيك خاصة بنا. قالت لي كنا عايشين معيشة واش نقول لك، قالت لي العروبية والحمان من جهة، قالت لي وقلت الشي من جهة، قالت لي والديه من جهة. قالت لي كان بابا ما شاء الله، يعني قالت لي كان حنين معانا، يعني ما يضربناش، ما يزقيش علينا، يعني داير معاهم شوية. قالت لي بصح يما قالت لي كانت عكسه تماما، قالت لي كانت كاع العام وهي تعاير فينا، قالت لي كاع العام وهي تزقي علينا، كاع العام وهي قالت لي تنوضنا على 8 تاع الصباح. قالت لي pourtant ما عندنا والو، قالت لي كما الحيوانات كانوا والدي خوها وبوها هما اللي يخدموا على الحيوانات هذوك. قالت لي حنايا كنا في الدار، قالت لي تنوضنا على 8 تاع الصباح، قالت لي كاع الرقاد هذاك تاع الصباح حنا ما نسمعوش به. قالت لي toujours جايبتها عقابنا، قالت لي toujours تعاير فينا، قالت لي toujours تقول لنا نوضوا يا البايرات. قالت لي pourtant داك القيس ما كناش كبارات بزاف. قالت لي toujours، قالت لي l'essentiel كلمة البايرات كاع ما تقلعهاش من فمها. قالت لي وتنوضنا على 8 تاع الصباح ونبداو ذاك الشقا ونعجنوا الخبز، قالت لي نطيبوه في الكوشة تاع العرب. قالت لي l'essentiel، قالت لي شنو نحكي لك شنو نخليك، قالت لي تقول عدوه ماشي ميمه، قالت لي والله لا تقول عدوه. قالت لي كاع هكاك وغير ساكتين ونسعفوا فيها ومخلينها على راحتها. قالت لي هكذاك هكذاك هكذاك، قالت لي حتى اللي كبروا. قالت لي pourtant ابي كيما قالت هي، قالت لي كان انسان مليح يعني وما يعايرناش وما ضربناش، قالت لي بصح ما كانش يحكم فيها، يعني كانت هي متسلطه، الوالدة تاعها كانت شوية متسلطه. قالت لي كنا ما كامل ماناش سالكين منها، قالت لي soit خاوتي soit خياتي soit بابا، قالت لي مسكين. قالت لي هكذاك هكذاك على ديك الحالة، قالت لي يوميا الصراخ، يوميا السبان، يوميا المعايره، يوميا يوميا. قالت لي حتى اللي كبروا خياتي شوية، قالت لي كي كبرنا، قالت لي ولينا تاع 25 و26 وكامل، قالت لي ولينا نحوسوا غير على راجل نلصقوا فيه، قالت لي parce que خلاص طفح الكيل من هذيك المعيشة. ايا قالت لي كانوا خياتي الكبارات، قالت لي لصقوا في ولاد عماتي، قالت لي كانوا عماتي des fois يجيبوهم ولادهم عندنا وكامل. قالت لي لصقوا فيهم، قالت لي هاكا منا شوفها منا شوفها منا، تداوهم عماتي. قالت لي سطروا عليهم خياتي ثلاثة كبار، زوج كبارات تداوها عماتها، والصغير والثالثة قالت لي داها واحد la famille تاعهم مطلق مرتو عنده ثلاث بنات. قالت لي l'essentiel كنا نحسوا غير نهربوا من هذيك الدار. ايا هكا تحكي لي، تعرفوا تشوكيت انا من كثرة اللي قاعدة تحكي لي انايا، تحكي وما تقولي اختي راكي معايا، نقولها لا راني معاك، غير كملي غير كملي. شتي وليت نغيس، وليت نتخيل في المعيشة اللي كانوا عايشينها مساكين. l'essentiel خواتاتي قالت لي سلكوا لها ثلاثة خياتي كبارات، قالت لي وبقيت انا وزوج خياتي واحد اخرين. قالت لي شتا نقول لكم خياتي، قالت لي شوفوا الا تزوجت وحده من جوارين، قالت لي خلصوها غالية ذاك النهار، قالت لي بالسبان والمعايره، يا البايرات هاي ليالاتكم ليالاتكم للياتكم للياتكم من موراكم وتزوجوا. قالت لي الا تزوجت وحده من la famille، قالت لي سكتي برك. قالت لي كاينه كانت وحده من مرت عمي، قالت لي كتلتنا بالسحور، قالت لي كاع العام وهي كتلتنا بالسحور، قالت لي pourtant لعبتها تبغينا، قالت لي بصح هي تضر فينا غير ارض ارض، قالت لي بصح حسبي الله ونعم الوكيل فيها. قالت لي هي جابده بنياتها تحتها، قالت لي وساطرتهم وتبغيهم وتحقق عليهم، قالت لي وحنا toujours تهدر فينا للناس، قالت لي ما تخلي ما تقول للناس علينا، قالت لي toujours تقولهم فيهم وفيهم ويعاندوا يماهم، ويماهم تقعد تزقي عليهم على صلاحهم وهما يدابزوا مع يماهم. قالت لي وحنا يا خياتي، قالت لي الام تاعنا ما كانتش تطير لنا حتى باش نهضروا معاها ولا نردوا لها الكلام، ماشي ندابزوها. l'essentiel خواتاتي قالت لي هي غير باش تهضر معاها، باش تهضر فينا وغير باش تبورنا كما قالت هي. قالت لي طيحوا ونوض طيحوا نوض، قالت لي خلاص، قالت لي لا خرجه لا دخله، قالت لي كي نديرو نتزوجوا، قالت لي ما كاش كيفاش. هي قالت لي وليت انا عندي تليفون شريته بالتخبيه، قالت لي وقعدت ندير ارقام غير على الزهر هكايا l'essentiel نلصق ونتزوج. قالت لي قعدت كل مرة numéro نهضر معاه 3 ايام 4 ايام والو ما يخطبنيش ما يجيش يقدم، اي السلام عليكم بدل numéro واحد اخر. قالت لي هكذا دوالي، قالت لي ديتها عام. قالت لي وانا كل يوم في هذه المحاولات تاع نحاول نقبض راجل في التليفون. قالت لي كان التليفون عاد كيخرج هذه الهضرة خياتي، قالت لي راهي قبل 17 ولا 18 عام. قالت لي l'essentiel، قالت لي حتى لواحد النهار قالت لي درت numéro غير comme par hasard هكا، قالت لي حتى طحت في عند واحد. قالت لي هذاك الواحد déjà هو كان كبير وباغي يتزوج وما كانش لاقي يعني بنت الحلال هكا، شا حوس ما لقاش. قالت لي هو ولد المدينة الكبيرة، قالت لي وانا بنت العروبية وبنت الدوار. ايا قالت لي هدرت معاه النهار الاول الزوج الثالث، قالت لي قال لي يا بنت الناس انا ما رانيش باغي، قالت لي تعرفت عليه وعطيته اسمي وعطيته منا، وقالت لي هو ثاني عطاني اسمه وكل شيء. قالت لي هو قال لي غير صح، قالت لي مشى معايا بالنية، قالت لي وانا حاجة ما قلتهالوش صح. قالت لي قلت له voilà بلي نسكنوا في المدينة وعندنا هكا وعندنا هكا. قالت لي خرجها لي خرجها من القصب. قالت لي قال لي يا بنت الناس انا ما رانيش باغي نتمسخر، راني باين نتزوج، الا راكي قابله نجي نشوفك صح. قالت لي مع اني انا كنت صغيرة وهو كان كبير عليا شوية، قالت لي بالك في ذاك القيس، قالت لي كان كبير عليا ب 16 ولا 17 عام، l'essentiel ماشي متزوج من قبل. قالت لي انا عجبته كي شافني صغيرة، قالت لي وانا ما معجبني، قالت لي شفتو ولد المدينة ومثقف الله الله كما قال لك الراجل اللي تمناه اي مراة. قالت لك l'essentiel كي جات في الخطبة وكامل انا درك حشمت، كاذبة ما كاذبة مانيش قايله صح. l'essentiel قالت لي قريت له قلت له voilà بلي ها كيفاش كيفاش، قالت قال لي ما يهمنيش l'essentiel تكوني بنت فاميليا وكامل. هي قالت لي جا وخطبني، قالت لي وفتح عليا، قالت لي وجاب لي الخير تاع ربي، قالت لي صراحة قالت لي جاب لي خير ربي. قالت لي شوفي دار لي صوالح اللي ما هذوك بنات الجوارين بنات la famille اللي كانت تعاير فيا يما على جالهم بيهم، قالت لي ما كانش اللي داروا لها كيما داروا لي انا. قالت لي ابهروهم ثم تاع جوارينا و la famille تاعنا، قالت لي قالت بحال نفهمهم parce que هو ولد المدينة ودار. قالت لي حط العجب جابوا لي، قالت لي دفع فيا مهر ذاك القيس، قالت لي المهر اللي دفعوا فيا قالت لي كانوا هما يحلموا به برك. l'essentiel قالت لي دار لي واحد الشنا ما تامنوش عقولكم. قالت لي وجاب لي الناس ماليه وخطبوني وداوني وكامل. قالت لي رحت عروسه، قالت لي une fois دخلت عندهم عروسه درك انايا ما تدور للمدينة، والمدينة ماشي سهلة، هضرتهم غير بالفرنسي، ماكلتهم ما يسموهاش كاع كيما نسموها حنايا. قالت لي كامل اسماء واحدة اخرى. قالت لي هذاك القيس ما كانش كاينه الانترنت قد اللي الطفلة تتعلم ولا l'essentiel خواتاتي. قالت لي تلاقيت مشكل اخر من غير المشكل اللي كان عندي انايا مع يما، بغيت نهرب من يما، قالت لي طحت في مشكل اكبر. قالت لي pourtant هو انسان مليح وما شفت منه غير الخير. قالت لي بصح ماليه دوك نحكي لكم خياتي واش داروا فيها. هادي انا كي دخلت عندهم هما ما ينوضوش حتى ل 11 12، قالت لي السهروا وما ينوضوش بكري. قالت لي حنايا موالفين نوضوا على 8 ونعجنوا الخبز ونديروا هكا ونديروا هكا. قالت لي انا ما ولاش اصلا يجيني الرقاد. قالت لي وليت كل يوم نوض الصباح، قالت لي نروح للكوزينه، قالت لي نطيب القهوة، قالت لي نجبد القطعة ونعجنها الخبز. قالت لي تقعد جوزتي تقول لي لا وما تعبيش روحك منها. قالت لي نقولها لا لا كيفاش تاكل الخبز هذه كي دايرة، خليني انا نعجن الخبز. قالت لي وليت نهجن الخبز، ومن الخبز نطيح في الفطور. قالت لي ام الفطور، قالت لي انا ما كانش تعجبني الحالة هذيك تاع تقعد الدنيا قاعدة تتلصق. قالت لي نوض نسيق نفحفح الدنيا نرفد. قالت لي pourtant الدار هذيك اللي تزوجت فيها، قالت لي كانوا ثلاثة خاوتو، زوج عزاب وواحد متزوج، وكاينه اختو وحده تقرا في الجامعة، وزوج خيات واحد اخرين متزوجين، صافي كامل عايشين في هذيك الدار. قالت لي شيا كان عندهم الوسع، قالت لي كانوا عاطيني انا زوج شنابر الفوق. قالت لي وسلفتي ثاني معايا الفوق، ثاني داية زوج شنابر، وسلفتها عندها غير وليد، وكي راحت لقاتها واه، قالت لقيتها بالحمل. قالت لي وانا ما عنديش، قالت لي زوج حومتي عزاب. قالت لي انا كي رحت لقيت الماشينه تاع الغسيل، قالت لي احنا كنا نغسلو بيدينا. قالت لي حكمتني عجوزتي علمتني وقالت لي voilà باللي هاي لي كيفاش تغسل وكيفاش تغسل وكيفاش تخدمي فيها وكيفاش تطفي وكيفاش تشعلي. قالت لي انا عجبتني، قالت لي انا قلت لهم هذا مكان احنا نغسلو باليد، قالت لي هذا مكان غير نرميهم فيها ونخليهم تغسلهم ونعصر. كانت نصف اوتوماتيك هذيك، ما كانتش يقول اوتوماتيك، ونعصر وننشر، هذه اقل شيء يعني. قالت لي جاتني اقل شيء. قالت لي وليت نوض الصباح نعجن الخبز، قالت لي الاولى قالت لي ندير حاجة للقهوة، قالت لي من بعد نعجن الخبز، قالت لي ندير الفطور، قالت لي نروح نسيق، قالت لي نغسل. قالت لي دنيا واحدة اخرى، قالت لي انا jamais شت ال frottoir، قالت لي عندهم شت ال frottoir وعجبني، قالت لي نفرع الماء ونسيق ونحك كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم. قالت لي خلاص، قالت لي وليت بني وقطعي الكلام، قالت لي ولاو يبغوني يموتوا عليا. Parce que علاه؟ قالت لي جابوا خدامه للدار، قالت لي شغل هما حسوا بلي خلاص ça y est فرجت، لقاو خدامه للدار. قالت لي ولاو في الاشغال اي شيء يبغوا يديروه يلاقوني، قال voilà روحي يا فلانه رانا باغي نديرو ديك الحاجة تاع الدرك، يعني كي تكون حاجة تاع تعبو تاع درك، par exemple غسيل تاع فراش ولا حكه تاع ال faïence ولا دوك الامور يلاغوني. قالت لي parce que علاه انا اللي تشطرت من الخطرة الاولى وبينت لهم شطارتي بلي انا نقدر ندير وندير وندير. قالت لي بصح انا كنت نمشي معاهم غير بنيتي، يعني كانت الخدمة صعيبة في دارنا وطيحه علينا، درت نفس الشيء يعني. قالت لي وليت نخدم معاهم نفس الشيء. قالت لي يا ساعاك هما جبدوا كاع، قالت لي جبدوا لا الطرف ولا مخليني غير انا نخدم. قالت لي هذاك التسياق تاع 4 ايام 5 ايام اللي كانوا يسيقوه وبطلوه، parce que علاه انا كي نوض نفحفح الدنيا. قالت لي تشد 3 ايام تسياق الدار تشعل. L'essentiel قالت لي خواتاتي، قالت لي ولاو كيبغوا يغسلوا faïence ولا يقول لك حنا كاع ندوخو، بصح فلانه والله غير تقدر تطلع فوق الطابله وتحك normal. قالت لي نطلع فوق الطابله ونحك داك ال faïence ونغسل ديك الكوزينة ونرجعها تشعل. قالت لي كي يجي في حاجة تاع كرفي هكا يقدموني، فلانه والله غير تشوف وتغسل ما شاء الله الفراش ودير هكا ودير هكا. قالت لي نطيح في ذاك الفراش نغسل منا. قالت لي يشوفوني نجبت راح نوض الماشينه باش نغسل قشي وقش راجلها، حوايجها وحوايج راجلها. قالت لي عجوزتي تروح تعمر الرملي كامل هذاك القش تاع بنتها الجامعية وتاع العزاب. قالت لي même سلفتي تقول لي والله غير راني enceinte وراني عايه وراني مريضه الا كانت تغسليهم لي في طريقك. قالت لك وليت نغسل العراريم تاع القش. قالت لك وليت كي نهود للكوزينه عندهم التحت ما نطلعش غير نص الليل. قالت لك كي نطلع نلقى روحي ميته. قالت لك chambre تي ما وليتش نخدمها، وليت نوض من فراشي نهود لتحت ما نطلعش حتى لليل. قالت لك نلقى روحي ميته بالعيان نتكسل ونرقد direct. قالت لك كل يوم كل يوم كل يوم على ديك الحالة. قالت لك حتى النهار اللي رفدت هي الحمل. قالت لي كي رفدت الحمل بولدي الاول، قالت لي انا قلت اضعف الايمان يردوا لي الربع تاع الخير اللي درتو انا معاهم. قالت لي ما انا ما كنت نستنى فيهم المعاملة اللي عملوها لها. قالت لي صحة وليت بالحمل وليت نكره ريحه الماكلة، وليت ما نجمش نعيف هذه ونعيف هذه ونعيف هذه. قالت لي وليت كي نقول لهم النهار اللي ما نهوتش ونولي صافي مريضه ولا حاشاكم نتقيا ولا كش ما يصرا فيا وما نهوتش وما نطيبش ولا ما نجمش. قالت لي لحقت حتى لدرجة وليت ما نقدرش نرفد راسي من الفراش من الوحم جاها صعيب. قالت لي وليت نهار اللي ما نهوتش، قالت لي ماشي هما يديروا الفطور ويطيبوا ويطلعوا لي ناكل، قالت لي لا لا، قالت لي فوتوني ذاك النهار هكاك حتى لليل. قالت لي حتى لين نهبط غير بشوية بشوية على روحي. قالت لي ناكل كي انا كي هما. قالت لي remarqu يتها باللي تكررت هذه العملية بزاف. قالت لي وليت كل مرة على ذا نمرض ما يجيبوليش، مرة الزوجة نمرض ما يجيبوليش. قالت لي ثاني خطره مرضت، قالت لي حاشاكم مصبوحه تاع كراحه تاع رجلها الظفر هذاك تعفن لها. قالت لي وكان خاصني ندير عملية. قالت لي رحت ضالة في السبيطار باش نقلع الظفر هذا. قالت لي ما كانش اللي ردت التليفون وعيطت لي، قالت لي يا درا راكي غاية ريحتي درتي ما درتيش. قالت لي والو. قالت لي وليت كي نخرج مع راجلي كش ما نروح ندير les analyses ولا الحمل تاعها ولا نروح ندير راديو ولا نروح ندير حاجة. قالت لي خياتي انا نخرج الصباح، قالت لي كي نجي نص نهار جوية ثقيل des fois، قالت لي تضرب عليا الوحدة برا. قالت لي كي نرجع نلقاهم ماشي مخليين لي الفطور، يقول لك ها صح معليش روحي قلي زوج حبات بيض وفطري. قالت لي وليت نشوف باللي المعاملة تغيرت معايا بزاف، pourtant انا ملي دخلت عندهم وانا ندير فيهم غير الخير. قالت لي كل يوم هكا كل يوم هكا حتى ضربني الهوا. قالت لي قلت او انا راني نخرج كي نجي ما رانيش نلقى الفطور. قالت لي ما Pourtant ما كنتش نروح نحوس. قالت لي انا jamais طلبت على البحر، مانيش موالفه. قالت لي عمري ما طلبت على البحر ولا على كافيتيريا ولا، قالت لي غير كي نروح هكا نفوت ولا نروح ندير les analyses ولا نتبع الحمل تاعي، قالت لي يصرا فيا هكا. كي نجي قالت لي والو، قالت لي لا وقت فطور ما نلقى فطور، قالت لي لا وقت عشاء، قالت لي ثاني، قالت لي انا ما خرجت لي، قالت لي toujours الفطور. هيا قالت لي شفت باللي انا ما همش عاطين لي قيمة حتى ربع القيمة اللي كنت انا دايرتها لهم. قالت لي صح لا علينا هكذاك، وكملت معاهم. قالت لي وليت نقول راجلي voilà بلي ها كيفاش ها كيفاش. قالت لي هو ولا يقول لي انت خدمتي بنيتك، هما ما خدموش عليك، نوضي قومي روحك، ما صافي ما تحتميش عليهم يخدموا عليك. قالت لي غير هكاك هكاك حتى اللي زيدت. قالت لي كي دخلت السبيطار باش نزيد، والله غير كي قعدت تحكي لي انا تشوكيت من كثرة اللي هي مدت لي تفاصيل دقيقة حتى حفظتهم، قسما بالله غير حفظتهم. هي قلت لكم خياتي، قالت لي نهار اللي دخلت نزيد، قالت لي صح داني وديت فاليستي، قالت لي pourtant ما رحت معايا حتى وحده، قالت لي ما رحت معايا سلفتي صغيرة، ما رحت معايا عجوزتي، راح ندير césarienne. قالت لي دخلني سبيطار، قالت لي وقالوا له صاي يروح، ومن بعد عاود مور الظهر عاود ولي ليها حتى تكون كملت. في وقت la visite قالت لي رحت صحة لا علينا، قالت لي دخلوني لل bloc، قالت لي اوبيراوني، قالت لي داوني حطوني في بلاصتي، قالت لي سطر ياكل فيا، ال bébé يبكي، قالت لي الجوع من جهة، قالت لي منا، قالت لي كي راح لدارهم باش يجيب لي الفطور، قالت له وك هي زيدت césarienne ومالين ال césarienne ما ياكلوش. قالت له هي تبغي البطيخ وتبغي الدلاع ديلها. قالت لي ذاك القيس كان وقت الدلاع وقت البطيخ. قالت لي اللي معايا، قالت لي كي تشوفي والديهم يدوروا بهم، قالت لي انا والديا hors ولاية، قالت لي واش نحكي لك على دوك الوالدين، قالت لي انا بابا ما يحكمش كاع ويما بلا ما نهضروا عليها، قالت لي من الاساس ما عيطتش وما سقستش عليا. قالت لي صح، قالت لي كاع اللي معايا في السبيطار تماك والديهم واقفين عليهم خايفين عليهم يحكوا عليهم من ديك. قالت لي وانا والو. قالت لي انا كي فطنت لي l'anesthésie، قالت لي السطر ياكل فيا والغريان يبكي، قالت لي وحالتي حاله، قالت لي وانا ما كان حتى واحد هكا معايا ولا، parce que زيدت في السبيطار تاع الدولة. هيا قالت لي جاني سي خونا، قالت لي وقت الفطور، قالت لي جاني سي خونا رافد لي زوج بلارات، وحده فيها الدلاع وحده فيها البطيخ وها جا. قالت لي قلت له وراه الفطور الا ناكل باش نرضع. قالت لي قال لي علاش انا قالوا لي انت دايرة césarienne ومن césarienne ما تاكليش. قلت له ما ناكلش كيفاه نصوم انايا، نقعد غير الغدوه باش تعاود تولي ليا في la visite ولا كيفاش؟ قالت لي قال لي هاو دركا كيفاش، هاو درك راه رمضان وما كاش كيفاش، انا من نروح نجيب لك كلشي مسكر في النهار. ايا قالت لي حط لي داك البطيخ وداك الدلاع، قالت لي كي نضرب منا حدايا، قالت لي شوفها بالطمينه، قالت لي والقهوة والتيزانه، قالت لي والماكله كي دايرة، قالت لي نضرب منا نفس الشيء. قالت لي وانا والو، قالت لي بلاره تاع دلاع وبلاره تاع بطيخ جابهم لي وجا. ايا قالت لي زعفت انايا، قالت لي بصح ما بينتليش، قالت لي سكت وكمدتها في قلبي، وقالت لي هذه هي الغلطة اللي كنت نديرها كي كنت نكمد في قلبي وما نردلهمش. قالت لي كمدتها في قلبي وخليتها. قالت لي قلت له صح معليش كي تروح لليل قول لها طيب لي حاجة حامية وجيبها لي ناكلها. قالت لي راح، قالت لي صح فكملت la visite وعاود ولا ليا في الليل. قالت لي تاخر، قالت لي ما طيبتها ليش بكري، قالت لي تاخر. قالت لي كي جا باش يدخل ما خلاش l'agent، قال لي صافي فات الحال، قال له ما تدخلش. قالت لي واش جاب لي خياتي واش طيبت له؟ قالت لي طيبت له تشيشه بالحليب. قالت لي وعطاها ل l'agent، قال له ديها لها مادام ما خلتنيش ندخل، صح فلانيه فلانيه هاي لك في ال pavillon الفلاني ديها لها. قالت لي جابها لي l'agent وقال لي بلي voilà، قالت لي عيط لي هو في التليفون وقال لي بلي ما خلاونيش ندخل، انا رسلت لك العشاء مع l'agent. قالت لي ثاني جايب لي قبيبه تاع تشيشه بالحليب. قالت لي قلت يا رب العالي كيفاه ظل على البطيخ غير الناس منو من عطاوني كليت. قالت لي ومن بات على تشيشه بالحليب كيفاه دايرة هذه؟ قالت لي صح على علينا. قالت لي الجوع كان يقطع فيا. قالت لي طلبت واحد الراجل، راجل اللي حداها، قالت لي طلبته، قالت لي قلت له خويا الا تعاوني نشرب شوية parce que تاع césarienne ما يتقعدوش بالخف. قالت لي قلت له الا تعاوني نقعد شوية باش نشرب هذا التشيشه راني جيعانه. قالت لك مسكين جا هكذاك وبخمارها وكما، قالت لك طلع لها غير راسها، قالت لي طلع لي غير راسي شوية بهذيك القبة، قالت لي تقرقبت شوية تاع تشيشه بالحليب. قالت لي فوت هذيك الليلة باش كان الحال. قالت لي الغدوه ما ذاك ثاني عاود جا عندي، قالت لي لا لا، قالت لي كي زكيت وهدرت كامل، قالت لي لا لا شرالي، قالت لي وجاب لي صح. قالت لي كليت، قالت لي مع المقيل، قالت لي خرجت من السبيطار، قالت لي قيس 12، قالت لي ولا خرجني وقت la visite، قالت لي وداني للدار. قالت لي شوفي، قالت لي قسما بالله العلي العظيم، قالت لي رمضان، قالت لي نتوما تعرفوا باللي رمضان الخير المبضع، قالت لي الخير مبضع، قالت لي محطوط. قالت لي انا كي جابني من السبيطار، قالت لي في ال direct طلعت ل chambre تي، قالت لي وتكسلت فيها، قالت لي وحطيت ولدي قدامي ونقارع، قلت انا درك تجي وحده منهم يا اما لوستها ولا اما عجوزتها ولا اما سلفتها الاخرى اللي معاها تجيب لها هذاك الطبسي تاع الماكلة هكا تاكل حاجة حامية. قالت لي حنايا كي خرجنا من السبيطار، قالت لي راجلي يبغي الخبز تاع الزرع، قالت لي كان شاري الخبز تاع الزرع وشاري قرعه رايب. قالت لي دارها في البيت تاعو، هو داير حسابه بلي ماهمش معولين يعطوها تاكل. قالت لي حطها تماك وراح يجري، رجع للسبيطار يجري على les papiers. قالت لي انا نقارع دوك يلحقني ال plat حامي. قالت لي والله غير من الزوج تاع العشية. قالت لي وانا كي دخلت للكوزينه هكا، دخلت للدار، قالت لي شميت ريحه الماكله، قالت لي كلشي طايب كلشي محطوط. قالت لي عجوزتي بطبيعتها، قالت لي كي كنا نفوتوا رمضان اللي فاتوا، قالت لي نطيبوا بكري ونطفوا ونقعدوا هكا نقارعوا المغرب. قالت لي لا كاش غير بوراك ولا دوك الامور نقلوهم مع المغرب. قالت لي كلشي طايب. قالت لي وانا نقارع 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 والو. قالت لي ما نجمش حتى نتحرك من césarienne. قالت لي الغريان يبكي، قالت لي هما لتحت، قالت لي مجمعين فيما بيناتهم الضحك داير حاله. قالت لك وما كاش اللي جات طبطبت. وقالت لي يا فلانه الا كان نشد عليك الغريان كي راه داير الغريان نرضعوه ما ترضعيهش، تاكلي ما تاكليش. قالت لي والو. قالت لي حتى جا المقت المغرب شا تقول له. قالت لي عجوزتي، قالت له طلع ليها وقول لها رواحي تاكلي معانا، هبطي تتعشاي تفطري يا خياتي. قالت لي قلت لهم كيفاه نافسه نهارها الاول تروح تاكل même pas الحنة مش دايرتها في يديها، تروح تاكل مع الشيخ والعجوز في الطابله في رمضان هذه كي دايرة. قالت لي كي جا ليا، قالت لي قلت له كيفاه انا راني نافسه تحوسني نهود كاع في الدروج باش نروح ناكل معاهم، علاه ما جابوليش، علاه راني مزوجه هنايا. قالت لي مزوج وانا نفتت غير في ديك الخبز تاع الزرع مع اللبن. قالت لي ونفوت غير قسم نرضع وليدي. قالت لي بديت نقرش ونزكي وكاع. قالت لي هبط لامو، قالت لي قال لها ديري لها في plat نطلع لها. قالت لي طلع لي في ال plat. قالت لي كليت تعشيت ديك الليلة. قالت لي الغدا من داك لقيت روحي شوية مليحة. قالت لي ددشت شربت القهوة، هوت عندهم شربت القهوة وعاودت طلعت. قالت لي une fois جمعت على داك الفنجان تاع القهوة واش تقول لي خياتي. قالت لي قعدت تقول لي انا بنتي كي نفست ما رقدتش، انا بنتي même pas سيمانه ناضت ولا تخدم عادي، انا بنتي هكا. قالت لي تمعني لي تقول لي يا ودي ما ترقديش، ما كاش اللي يخدم عليك. صح لا علينا. قالت لي وليت نساعف روحي كل يوم ونهود ناكل ونطلع نهود نخرج. قالت لي une fois قالت لي وقفت على كرعيه ولاو يجيبوا لي ثاني نفس الشيء. قالت لي انا نجي راح نغسل غير شطايط تاع هذاك الغريان، قالت لي باش ننشرهم ونوزيهم. قالت لي غير يشوفوني هكا بديت رايحة نغسل ولا درت من جهة الدوش ما باغي نحط حوايج نغسل ولا، قالت لي جيبوا لي هاكي تاع حماك فلاني ريحه وستايل تغسلي له هذا التريكو هذا. قالت لي قلت لهم y en a marre ça y est احبسوا، علاه انا كي كنت مريضه ما رفدتونيش، علاه انا كي طاحت بيا ما كاش اللي عطاني حاجة كليتها، علاه انا علاه انا علاه انا علاه انا. قالت لي جبت لهم كامل اش تداروا فيا. قالت لي قلت لهم خلاص ça y est كثرتوا على ما وصاوكم، علاش اللي الناس تتسابق عليها باش دير الخير وانتوما هكا سمحتوا فيا وخليتوني. نسون قالت لي خويت كاع الشي عندي. قالت لي ذاك النهار ما خليتش. قالت لي قالوا لي غير الهرمونات وراهي مأثره فيك وراهي منا لا علينا. قالت لي كي جا راجلي قالت لي شتكيت له. قالت لي قلت له voilà بلي ها كيفاش راك تشوف بعينك، انا خارجه من السبيطار نفسها ما كاش اللي مدت لي. قالت لي والله غير بوذني. قالت لي نسمع في حماتاتي زوج، قالت لي هضروا، قالت لي واش جابوا لي الليلة الاولى. قالت لي صح الليلة الاولى ما عطاونيش، الزوجة ما عطاونيش، الثالثة ما عطاونيش. قالت لي حتى لليلة الرابعة قالت لي قالت لها دايرين العدس. قالت لي قالت لها والنافسه شتا تاكل. قالت لي قالت لها صح ها تاكل العدس. قالت لي العدس والسلاطه، قالت لي وال limonade، limonade. قالت لي هل ترى وحده مزيده césarienne تشرب limonade. قالت لي كل يوم هكا كل يوم هكا. قالت لي وقفت على كرعيه خلاص. قالت لي قررت اني نقلب عليهم الفيستا، باللي القرعة تاع الماء ما نزيدش نمدها لهم، الكاس تاع الماء ما نزيدش نمدو لهم، على الخير اللي ما داروش فيا كي دخلت السبيطار. هذه هي خياتي. تسمى شوفوا انا حكيت لكم presque كامل واش حكات لي هي، بصح انا درك نعطيكم وجهه نظري. درك ليها الي هذه الدرجة كنتي نيه اختي، pourtant انا عطيتها الحس البارح، حتى لهذه الدرجة نكون نيه انا. على هذا الصحة طيحتها في دار والديا، وكما قال لك سواء من الجسدية ولا من النفسية ولا من المعايير تاع يماك، ولا علينا ما عندك ما ديري لها هذيك يماك ما عندك ما ديري. بصح كيفاش من نهارك الاول داخله تشطاري وتبيني في قفازتك وانا نعرف وانا ندير وخرو هكا ومنا واش تبغيتي؟ اي واحد يلقى خدامه باطل حاجة باينة راح ي profiter فيها، وهذا غير جزء من حكايتها مازالت، parce que هي déjà راهي دركا راهي في الطلاق. من بعد نزيد نكمل لكم الجزء الثاني تاع حكايتها، parce que على بالي بلي الفيديو جاكم شوية طويل. هي دركا راهي في الطلاق. علاش؟ غير كي هضرت وقالت voilà بلي انا ما نخدمش عليكم parce que نتوما ما خدمتوش عليا. علاش الانسان يوصل روحو لهذا الموصل؟ علاش انا بونيشه؟ علاش انا خدامه عندهم؟ علاش هما يصبحوا قاعدين ويصبحوا راقدين حتى نقولوا انا نوض نعجن الخبز؟ انا نتزوج عند هاد الناس صح ندخلهم بالنية، صبحوا راقدين نصبح راقده، صبحوا قاعدين نصبح قاعدة، صبحوا يخدموا ويدوروا وشدي ومدي وهاكي وانت عجني وانا نطيب القهوة ونروح ندير الفطور راني معاهم. صبحوا راقدين ما يعجنيش ما نعجش. علاش عليك تروحي تشطري روحك حتى وصلتي لدرجة داروك بونيشه بلا ما تفيقي، بلا ما تفيقي داروك بونيشه، وهاي كي طاحت بك انتيا الصحة ما مدولكش حتى كاسمه، ما جابولكش حتى القيمة حامية تاكليها. في السبيطار كنتي كي الناس، ما رفدوش حتى رواحهم وجاو طلوا عليك كنتي كي الناس في السبيطار. تسمى هذه normalement خياتي نتوما اللي راكم بصحاحكم دركا وراكم صغار، ما تبروفيتوش في صحاحكم. الحياة ما فيهاش rattrapage. ماشي مثلا انت كطيحي صحتك على العجوز وعلى الشيخ وعلى الحما وعلى الحمات وعلى السلفه وعليهم، هم رايحين يقولوا لك صحيتي وكثر خيرك، ما كاش اللي راح يقولها لك. تسمى نتوما خياتي اللي راكم ساكنين مع الناس، ولا اللي كيما قال لك ساكنين وحدكم وتروحوا للناس هكا ضياف عندهم، ولا نهار انايا مثلا انا كي راني نروح عند عجوزتي، انا راني داري وحدي، انا كي راني نروح عند عجوزتي راني نقعد ضيفه ويحطوا لي الماكلة. الليلة الاولى نقعد ضيفه بقدري بدعيتي بذهبي باموراتي، يحطوا لي الماكلة قدامي ناكل نشرب. الغدوه من ذاك نصبح عندهم نخدم معاهم ما تيسر، يعني نروح نطيب لا شفتهم يطيبوا ندير يدي، شفتهم يغسلوا نغسل معاهم، شفتهم يسيقوا صحة وحده يتسيق واخرى تبالي واخرى تجفف. بصح باش كامل الخدمة نطيحها على صحتي finalement ما نلقى المعاملة كيما هكا. اختي انت بغيتي على روحك، انت يا بغيتي على روحك. رانا في 2026 خياتي، لا شفتوا رواحكم ما راكمش قادرين تتصرفوا ولا ما راكمش عارفين تتصرفوا في مواقف كيما هكا، راهم كاينين les podcasts، نسمع بودكاست وندي منه العبرة. هكا تثقفي، ما تخليش الناس يوصلوك للمرحلة اللي وصلتي ليها. انت قلتي ما عشت في دار والديه، ما عشت عند الناس. عند الناس انت بغيتي تعيشي ديك المعيشة، ماشي هما فرضوها عليك. هما ما قالولكش نوضي صباح بكري وخبزي الخبز، عجني الخبز. هما ما قالولكش نوضي صباح بكري وفرعي الماء وسيقي. هما ما قالولكش غسلي الحوايج تاع العائلة كاع. هما شافوك تخدمي زادوا حفزوك شوية وصاي، ما كاش اللي ضربك على يدك وقالك نوضي بالسيف. هما يدوخوا باش يحكوا ال faïence وانت ما تدوخيش. علاش؟ هما راسهم راس وانت راسك ماشي راس حديد. تسمى la faute هنا يا اختي فيك انت، ماشي فيهم هما. Parce que علاه دخلتي بالنية الزايدة، النية تاع التبهليل كيما نقولوا، النية تاع الجياحه، هذه هي نجيك من الاخر. Parce que علاه الوقت اللي رانا فيه النية هذيك ما راهيش كاينه، راهم صغارات وراهم يطيروا من المقله. على بالي قلتي بالك عشنا في العروبية وما خرجناش وما شفناش وما، بصح ماشي لدرجة اني نبروفيتي في صحتي باش نرضي الناس. هاكي ما قدرتيش ترضيه، هاي طاحت بيك ووليتي ما تخدمش ما قبلوش. بصح لو كان من النهار الاول حطيتي حدودك وقال voilà بلي انا نخدم معاكم ماشي عليكم، لو كان لقيتي النتيجة. Parce que علاه الوقت اللي رانا فيه يبغوا القافزة ما يبغوش الهنكوشه. كاينه وحده قافزه وكاين الهنكوشه. واش معناتها قافزه؟ قافزه اللي قايمة بروحها و bien ستيكي والله الله وليداتها الله الله ودارها نقية وذيك وذيك، هذه هي القافزة. بصح هذيك الهنكوشه اللي سامحه في روحها وسامحه في شومبرتها وسامحه في دارها وتخدم وتهمبر على الناس، هذيك ماشي قافزه، هذيك انا pour moi هنكوشه. هذيك انا pour moi وحده خدامه ولا l'essentiel هكا حاجة وخلاص. باش نقولوا قافزه ما نقولوش قافزه، على خاطر علاه القافز ما تتحشالوش، القافز ما يخليش الناس تحرط عليه. كوني قافزه. باش نكون قافزه نتعلم كل شيء، نتعلم نطيب، نتعلم نجمع، نتعلم نلبس، نتعلم ماكيي، نتعلم نتهلا في روحي، نتعلم كيما قال لك نسير اموراتي. بصح ماشي نتعلم هذه الامور باش نخدم الناس، نتعلم هذه الامور باش نخدم كي نطيح في مواقف. Par exemple جاونا ضياف وانا في دار العائلة، هذوك الضياف ذاك النهار كان عليا لازم ولا دالتي ولا اني نطيب، لازم نكون متعلمة ونطيب ونحمر وجهي. ماشي معناتها اني كل ما يجوا ضياف غير انا اللي نوض وغير انا اللي نطيب. لا لا خياتي، ديروا قدر رواحكم، ديروا قدر رواحكم. و surtout هذوك اللي ساكنين وحدهم وكاع العام وهما يندرسوا على العائلة، قال الو ارواحي الضياف جاو روحي تخدمي، الو ارواحي عندنا عانه ارواحي تخدمي. عندكم عانه نخدموا ماشي تخدمي. Parce que علاه الا كانت عاونا، يقول لك المعاونه تغلب السبع. كان مثلا كانت مناسبة في العائلة تاع الزوج ولا وما تقدريش، ما كاش كيفاش ما تخدميش، كاع يخدموا كاع نخدموا. بصح الا شفت روحي غير انا نهمبر والناس الاخرى كامل ماكيه وقاعدة وقابضه قنت، ولا الناس يشوفوا غير رواحهم ولا اخرى، انا ما نقدمش. بغاو يقولوا جايحه خلي يقولوا جايحه. Parce que علاه اللي قال جايحه ما بنى لك قصر، واللي قال قافزه ما بنى لك قبر. فهمتوني خياتي؟ تسمى اللي عندها كرامة حفظيها اختي، عندك كرامتك حفظيها. بغيتي تخدمي وتتبرعي لوجه الله خدمي، بصح ماشي لدرجة تطيحي صحتك. ماشي نتيا بالحمل يطلعوك فوق الطابله تحكي ال faïence. راني بالحمل نعيش الفترة تاع الامومة تاعي، نعيش الحمل تاعي ونعيش الامومة تاعي، وربي برحمته كي نكون مليحة. هذه هي خياتي، نتمنى تكونوا استفدتوا من القصة تاع الاخت هذه. والاخت هذيك علقي لي في القناة وقولي لهم voilà بلي انا راني موافقة باش حنان تحكي حكايتي باش نتم تدوا العبرة. والانسان يتثقف. مازال كاين عندنا الوقت خياتي ونتثقفوا، والعلم من المهد الى اللحد. يعني ما تقوليش انني كبيرة ما نقدرش نتعلم ذيك، ولا انني كبيرة ما نقدرش نسير اموراتي، ولا انني كبيرة ما نقدرش نقرا français ولا anglais ولا. اتعلمي ووجدي روحك باش تتزوجي، ماشي تتزوجي باش تهربي. هذه هي خياتي. المهم نخليكم في رعاية الله وحفظه. سلام.